سلام لجلالة السلطان قابوس المعظم. في عيدك الوطني الأخير اخترت الباطنة، الباطنة التي لطالما اصطف أبناؤك هناك منذ عام 70، ينثرون الورد والحب ويهتفون بالروح والدم نفديك يا قابوس. هذه المرة إلى قاعدة سعيد بن سلطان كانت الوجهة، حيث أبناء عمان وأسياد البحار تسمرنا أمام شاشات التلفاز ننتظر بهية طلة، كأن الصبر لم يعرف طريقنا يوما، ما هي إلا لحظات وبدا لنا سلطان الشموخ بهيا راسخا بهندامه الفخم يؤدي التحية العسكرية شامخا كرؤوس جبال مسندم، جنوده المخلصون يهتفون بالولاء والتأييد. إيمان بالله، الولاء للسلطان، الزوج عن الوطن. وبعدها تبدأ أفراح عمان، الفرح الذي ارتبط بوجهك الكريم يا سلطان القلوب والمحبة. ميادينك العسكرية تشهد كم أحببت قواتك المسلحة في بر عمان وبحرها وجوها، وكم أحبتك يا قائدها الأعلى وسلطانها وسيدها. على تراب عمان كنت تراقب المشهد بنظرة قائد محنك شجاع مفكر، جنودك حولك يستمدون قوتهم من عزيمتك وصبرك وابتسامتك، الابتسامة التي أسرت عمان. في ألبوم الذكريات صافحت جنودك بحرارة واعتزاز، وأنت تخطو إليهم بخطى المعظم، تارة تسلمهم الرايات وتارة تضع نياشين الفخر على صدورهم. كنتهم وكانوا أنت، وكنتم لنا أمان السنين وسلامها. نوفمبر المجيد، كم جلبت لنا من الفرح الكثير منذ عام 70، وقابوس فارس عمان وابنها البار الشجاع المقدام رمز الحكمة والسلام. وهكذا ودعناك أيها القائد الأعلى، ودعناك رمزا خالدا بيننا، ودعناك سلطانا شامخا كما استقبلناك في عام 70، ودعناك وأنت الباقي بيننا، ودعناك وأنت هنا، ودعناك وأنت هنا في كل صيحة جندي وكل راية وكل ميدان وكل نوفمبر.